Hear the beat. It's in my chest. السؤال الاول قال لك حل هذه النظمه هذه بالطريقة ديال التاليفه الخطية وهذه النظمه هذه بطريقة التعويض. صافي، اذا نبداو بالاولى ديال طريقه التعويض. عندنا x زائد y كتساوي 7، وعندنا x زائد 2 y ناقص 10 كتساوي 0. طريقة التعويض شنو هي؟ هي كتاخذ هنا واحد العدد بدلالة الاخر. كتشوف ديما، قلنا لكم، العدد اللي ساهل. كما كتشوفوا هنا x و y بجوج ساهلين باش نحسبوه بدلالة الاخر. صافي، اذا غادي ناخذ x كتساوي 7 y، هنا الناقص تولي ناقص y. صافي، حسبنا x بدلالة y، وكنجيو هاد x كنعوضوه هنا لتحت. x اذا 7 ناقص y زائد 2 y، ما درت والو هنا، هاد x عوضتو بهاد القيمة ديال 7 ناقص y. صافي، ناقص 10 كتساوي 0. صافي، اذا x ديما هادي الفوق كتخليها حداك، 7 ناقص y. هنا 7 ناقص y زائد 2 y، يعني ناقص y زائد 2 y هي y، يعني 7 زائد y ناقص 10 كتساوي 0، يعني x كتساوي 7 ناقص y، y كيساوي، نردو هادو لهيه، 7 ناقص 10 هي شحال؟ هي ناقص 3، نرجعوها لهيه هي 3، زائد 0 هي 3. صافي، وكنجيو هاد y نعوضوها الفوق. اذن y كتساوي 3، x كتساوي 7 ناقص 3 كتساوي 4. إذن حل النظمة هو الزوج 4، ديما كتبدا ب x 3. صافي، تقد ترجع لهنا دير 4 زائد 3 هي 7، ودير هنا 4 زائد 2 في 3 6، 6 ناقص 10 هي 6 ناقص 10 هي ناقص 4، 4 ناقص 4 هي 0، باش تأكد واش الجواب عندك صحيح. صافي، ندوزو للنظمة الثانية ونحلوها بطريقة التأليفة الخطية. النظمة هي هذه، ركزوا معايا مزيان في هذه النظمة: 7 x ناقص 3 y كتساوي 17، 3 x زائد 4 y كتساوي 2. إذا النظمة شنو كنا كنقول؟ هو أننا نجمعو طرفين المعادلتين طرف بطرف. كيفاش نجمعو طرف؟ خص يكون عندنا هنا مقابل ولا يكونوا بحال بحال في الاخر. اذا هنا باش نشوفوا 7 و3 خصنا نردوهم، فاش نضربوهم باش يوليو لنا عدد واحد، باش يوليو لنا بحال الا كنقلبوا على المعامل المشترك بيناتهم، بحال الا كنوحدوا المقام. صافي، اذا 7 خصني نضربها في 3 باش تعطينا 21، و 3 خصني نضربها في 7 باش تعطينا 21 بعيد. اذا هنا عندنا 3 و 4، 3 نضربها في 4 تعطينا 12، 4 نضربوها في 3 تعطينا 12. اذا هذه كاملة نضربوها في 4 وهذه كاملة نضربوها في 3. صافي، اذا تصبح على هذا الشكل: 4 7 في 4، هذه كاملة غادي نضربوها في 4 كاع، نكتبوها هنا باش ما تتلفوش، 7 x ناقص 3 y كتساوي 17 في 4. وهنا هذه كاملة غادي نضربوها في 3، 3 x زائد 4 y، عفوا، 4 y كتساوي 2 في 3. إذن كتصبح معادلة على هذا الشكل: 4 في 7 هي 28 x، ناقص، حيت هنا الزائد في الناقص هي الناقص، 4 في 3 12 y كتساوي 17 في 4. نحسبوها هنا: 17 في 4، 4 في 7 28، 4 في 1 4، 5 6، إذا 68. صافي، 17 في 4 68. وندوزو هنا للثاني: 3 في 3 هي 9 x زائد 3 في 4 12 y كتساوي 2 في 3 هي 6. اذا دابا رديناهم هنا 12 12 بحال بحال، وكتشوف هنا الاشارة ديال الناقص والزائد، يعني غادي نجمعوا طرف بطرف. صافي، طرف 28 زائد 9 شحال هي؟ 37، يعني 37 x. هذه هي على حنا كنقلبوا باش تولي لنا 0. اذا 37 x كتساوي 68 زائد 6 هي 74. صافي. وكتاخد وحده هذه اللي هنا كتخليها حداك، 3 x زائد 4 y كتساوي 2، صافي. اذا x هنا شحال كتساوي؟ هنا الضرب، نردوها لهنا تولي قسمة، اذا تساوي 74 على 37، وهذه 3 x زائد 4 y كتساوي 2 تخليها تما. 74 على 37 هي 2، حيت إلا ضربتي 37 في 2 كتعطيك 74. إذا x كتساوي 2، وكنعوضوها هنا باش نخرجو y. إذا 3 x ها هي هنا، نعوضوها ب2 في 2. مازال ما فهمتوش هاد، راه كنزرب شويه في هاد النظامات، راهم عندي تمارين كتار في القناه ديال النظامات باش تفهموا مزيان تمارين طريقه التاليف الخطيه بالتفصيل وطريقه التعويض بالتفصيل باش تفهموا داكشي مزيان. زائد هنا x عوضناها بالقيمه ديالو هو 2، 4 y كتساوي 2، صافي. كنحلو معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو y. x كتساوي 2 هنا كنخليها، 3 في 2 6، زائد 4 y كتساوي 2. اذا x كيساوي 2، 4 y كتساوي، هنا غادي نردو 6 لهيه تولي ناقص 6، يعني 2 ناقص 6 يعني كتساوي ناقص 4، وبالتالي x كتساوي 2، y كتساوي ناقص 4 على هنا الضرب على 4 كيساوي ناقص 1. إذا الزوج 2 ناقص 1 هو حل النظام، صافي. إلا جينا عوضناهم هنا غادي يخرجوا لنا هو هذاك. مثلا هنا 2، 7 في 2 14، ناقص 3 في ناقص 1 يعني زائد 3، 14 زائد 3 هي 17. وكذلك هنا 3 في 2 6، هنا زائد 4 في ناقص 1 هي ناقص 4، 6 ناقص 4 هي 2، صافي. هادو هما الطرق باش تفهموا مزيان النظامات. كما قلت لكم رجعوا للقناه تلقاو تما بزاف ديال التمارين. اذا دابا ندوزو المساله، ركزوا معايا مزيان في هذه المساله، غادي نشرحوها بشويه علينا. قال لك يحتوي الصندوق على سبع قطع. عندنا واحد الصندوق فيه سبعة القطع نقدية، بعضها من فئة 1 درهم والبعض الآخر من فئة 2 دراهم، صافي. إذا علمت أن المبلغ الإجمالي بالصندوق هو 10 دراهم، حدد عدد القطع النقدية من كل صنف. إذا بشوي شنو عندنا؟ خصنا أولا نحددو x شنو هو و y شنو هو، صافي. كتمشي للسؤال اللي عطاوك، حدد القطع النقدية من كل صنف. إذا x حدد عدد القطع النقدية، إذا x هو عدد قطع عندنا من كل صنف، يعني 1 درهم و2 دراهم، 1 درهم مثلا، صافي. و y عدد قطع 2 دراهم. هذه هي الخطوة الأولى اللي كدير، هو كتحدد x و y، عاد كنديرو الصيغة، نصيغو النظمة ديالنا، صافي. اذا بشويه ها هي حددنا x وحددنا y. كتشوف شنو عطاوك هنا، المعطيات اللي عطاوك. المعطى الاول هو سبعة القطع، يحتوي الصندوق على سبعة القطع، بعضها من فئة 1 وبعضها الآخر من فئة 2. يعني إلا جمعنا هذيك الدراهم و2 دراهم شنو غادي يعطينا؟ عندنا سبعة ديال القطع النقدية. يعني شنو كتعني؟ أن x زائد y كتساوي شحال؟ 7، صافي. المجموع ديالهم 7، يعني إلا جمعنا الدراهم و2 دراهمات غادي تعطينا سبعة ديال القطع النقدية. هذه هي الأولى. والثاني هنا، إذا علمت أن المبلغ الإجمالي بالصندوق هو 10 دراهم، حدد عدد القطع النقدية. عندنا 10 دراهم، لما كيقول لك المبلغ الإجمالي 10 دراهم يعني كتحط هنا كتساوي 10، شي حاجة كتساوي لنا 10. شنو هي المبلغ الإجمالي؟ يعني مثلا عندنا تما 2 دراهم و 2 دراهم، يعني غتبقى لنا و7 ديال القطع ديال درهم، فهمتي؟ اذا العدد ديال x في 1، يعني x في 1 هي x زائد y في 2. باش نشرح لكم مزيان هنا دابا باش نحسبوا المبلغ ديال ديك القطعة، هنا x هو في 1 حيت 1 درهم زائد y. في جوج، حيت y هي 2 دراهم. واذا هادو الى جمعناهم غادي يعطيونا 10 دراهم. مثلا الا خدينا، عندنا تما جوج القطع ديال درهم، يعني جوج في واحد، يعني 2 دراهم كيساوي. وعندنا مثلا ربعة القطع ديال y، جوج في ربعة هي جوج في ربعة هي 4 دراهم، وكتحسبها. اذا 10 دراهم كتساوي لنا x في واحد اللي القيمة ديالها و y في جوج اللي هي القيمة ديالها، وكنحلو هاد النظمة هادي اللي هي ساهلة بزاف. صافي، نحلوها بطريقة التعويض. اذا x كتساوي هنا بدلالة y 7 ناقص y. صافي، هادي هي كما حلينا قبيله النظم بطريقة التعويض. x غادي نعوضوها في الثانية. إذن 7 ناقص y، هنا هاد x عوضناها بهادي، زائد جوج y كتساوي 10. إذا x ديما هادي كنخليوها حدانا، 7 ناقص y. هنا 7 ناقص y زائد جوج y هي شحال؟ ناقص واحد زائد جوج، مركزي جوج تمركي عليك واحد، يعني بقى y واحد، يعني 7 زائد y كتساوي 10. إذا y شحال كتساوي؟ 10، وهاد 7 نردوها هنا، ناقص 7 يعني 3. صافي، وكنجيو نعوضوها هنا، x كتساوي 7 ناقص 3 تساوي 4. صافي، إذا x 4، x هو عدد قطع 1 درهم. إذا عدد قطع 1 درهم هو x، هو 4، وعدد قطع 2 دراهم هو 3. إذن 3 في جوج، 3 في جوج شحال هي؟ هي 6 دراهم، زيد عليها 4 دراهم، هي الإجمالي ديال 10 دراهم. وعندنا ربعة القطع ديال درهم وثلاثة القطع ديال درهم، هما سبعة القطع. صافي.